همام تعالى يا همام تعالى. الله يخرب بيت ابوك، انت بتعملي ايه وليه يا مخلول انت؟ اسطري لحمك اسطري يا جميله، انت اطين، تعالي شوف امك بتعمل ايه. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله يجيد ابو اللي يعرفك يا شيخه. يا مراري الشنطة، الشنطة وين؟ مفيش حاجة يا جميلة، ما كنتش اتحرقت مع العشة؟ يا مصيبتي لا، ده انا دستت الشنطة بعد الحريق، قلت العفاريت هتحرسها ومحدش هيجرب من العشة. يا مراري يا مراري، يا حظك الأسود يا روايح، يا حظك الأسود يا روايح، الفلوس راحت. مفيش حاجة وليه يا مخلول، مفيش حاجة، الفلوس راحت، الفلوس راحت، فلوسي راحت، فلوسي راحت، فلوسي راحت، فلوسي راحت. أنا عارفة إن فيكم واحد قلبه حنين عليا وبيحبني، هو اللي رمالي الفلوس دي، بس الفلوس دول هما مش كفاية، مش كفاية، أنا ورايا جواز وجهاز. أكيد اللي رمالي الفلوس دي عفريت جوز دياب، هو اللي قلبه عليا وبيحبني. قول لهم يا دياب، قول لهم يرجعوا لي فلوسي وما يخافوا منك. هو اللي كان عايش سابع بين البني ادمين، اكيد عفريته سبع وسط العفاريت. قول لهم يا دياب يرجعوا لي فلوسي، دول مش كفايه، قول لهم هم هيخافوا منك. فهمني يا دياب فهمني، وافتح حجري ويحتفوا لي كم رزمه إن شاء الله نصهم. أخسى عليك، أخسى عليك يا دياب، استخسرت النص في مرضك حبيبتك. طب قول لهم يرموا لي كام رزمة موجد، واني أنا هرقص لك رقصة من بتوع زمان. فاكرهم يا دياب؟ فاكر لما كنت بتجيني في بيتي وأنا أحياني منك؟ كنت دياب، دياب قول لهم، قول لهم يا دياب، قول لهم يرجعوا لي الفلوس، قول لهم يا دياب أنا هرقص لك رقصة من بتوع زمان، قول لهم يا دياب أنا هرقص لك يا دياب. وكنت أنت بقول لك يا دياب إياك تخلي عفريت غريب يبص علي. يا دياب دياب قول لهم يرجعوا لي الفلوس، قول لهم يرجعوا لي الفلوس يا دياب، واني هرقص لك رقصة من بتوع زمان. دياب أهياني منك، فلوسي فلوسي يا دياب، فلوسي دياب، عايزة الفلوس يا دياب، فلوسي. يا ليه يا سودي، بنات خوتت ولا ايه؟ اصبر يا شوقي، نشوفها هتقلع لحد فين. يا فراس يا حماس الكبير، يعني فضيح علينا وكبرنا. فلوس انت يا وليه مخلوله؟ فلوس يا دياب، تعمل ايه عندك؟ فلوس بعده واحده وبترقص لجوزها، مالكم ومالي جوزك؟ ايه جوزك مات يا مخلوله. بعده حشهم عني يا دياب، دياب ودع يا فرحان، حشهم عني، حشهم عني يا دياب. فضحتينا غطي غطي. جوالك ايه يا وليه؟ ارقص يا ابني، يا مات
فيكم ومالي. حاربوا سليديات. خش جوا ولا يا مخلولة، خش جوا. امشي عند التوهوة. بقول لك ايه، كل واحد يروح على بيته، واللي هيجيب سيرة باللي حصل انا هقطع له لسانه. يلا قولوا. يلزم خدمة ثانية يا كبير. كبير؟ كبير ايه بعد الفضيحة دي؟ احمد ربنا يا كبير اللي حقناها قبل ما تقلع موت ترقص العفاريت. كنتوا قتلتوها ولا كنتوا دفنتوها؟ التراب كان هيداري فضيحتنا. عندك اقتلها بيدك واحنا ندفنها. بعد ايه؟ بعد ما فضحنا واللي كان كان. اسمعوا، نبهوا الناس، اللي هيجيب سيرة حماتي ويمين بالله لكون قطعوا لسانه. يلا قول انت وهو غور. امرك يا كبير، امرك يا كبير. هي بنات خالد. ادخل انت الاول، بص عليها، مش فيها مصوره ولا لا؟ والله ما انا عارفه اللي نابها. اما ياما ادخل لك بالوكله اهو. الحمد لله. خش يا همام، خش يا همام. تعال يا جميله، زادوا زادوا ورقتين، وكل ما افردهم ولمهم يزيدوا ورقتين. بس بعد ما تحايل على دياب. يما حرام عليكي، يما حرام عليكي، فضحتينا وجرستينا. تعرف يا مرة مخلولة انت، لو عقلك ما ردش في راسك مرة تانية انا هعمل فيك ايه؟ هتويكي هتويكي، ومحدش هيعرف لك طريق جرة. انتوا فاكريني مخلولة؟ ليه مش عايزين تصدقوا ان عفريت دياب هو اللي خدهم؟ كان بدل ما سرق الفلوس كانت شاطر على المرة اللي قتلته. وانت اش دراك انها مرة مش راجل؟ لو كان راجل ما كانش عمي عطاه الامان، عشان كده لازم تكون مرة هي اللي غدرت بيه، ومش بعيد تكون امك عشان كده خواتها. خد عد دول يا حمال علشان ما بعرفش عد وبتخنبط. شوف لي شوف لي زاده قديه. يا ام حرام عليكي، احب على يدك. دياب دياب بيقول لي وانا بلاقوهم ينفشوا. كل ما نحايل على دياب الفلوس بتزيد. شايفه يا جميله زاد ورقتين. شايفه زاد ورقتين زاد ورقتين. يوه ده انت فوتتي على الاخر. شوفي لك حل في امك، انا ضحكت. دياب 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 بيقول لي بلاقيهم ينفشوا. شايفه يا جميله؟ تعالي تعالي عدي معايا، عدي